السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهاردة نعمل مع بعض غرزة جديدة وفيديو جديد ان شاء الله. اتمنى ان هو يعجبكم. هنعمل النهاردة مع بعض توكة اطفالي بنويتي. ان شاء الله تكون سهلة وتكون بسيطة وكمان مشروع مربح جدا. للي عايزين يشتغلوا ان شاء الله يقدروا يشتغلوا في مشروع زي كده، ان هم يعملوا توك من الصوف يصنعوها ويبيعوها. ان شاء الله الفيديو يعجبكم ويكون سهل جدا وبسيط للمبتدئين ان شاء الله. طبعا بشتغل بخيط برنسس، تمام، هو خيط ناعم جدا ووسط. هشتغل معاكم العينة بتاعتي بإبرة رقم 4 زي ما انتوا شفتوا، تمام. طيب انا عملت 13 سلسلة. ده هيكون عرض التوكة معايا، تمام. طبعا بقى انتي مثلا محتاجة تكبري العرض عن كده، تخليها اعرض من كده، اصغر من كده، انتي وذوقك بقى زي ما تحبي، تمام. انا عملتها 13 سلسلة. عديت اول 3 سلاسل ودخلت في الرابعة عملت عمود بلفة، واشتغلت السلاسل كلها عبارة عن عمود بلفة. هيتبقى معايا كام عمود بعد ما خدت 3 سلاسل وعملتهم عمود؟ هيبقوا اللهم صل على سيدنا محمد. انا هعدهم معاكم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 عمود بلفة، تمام. طبعا زي ما انتم شايفين عملت ايه، ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي، وهبدأ اعمل عمود بلفة، بس بدخل من ورا العمود من فوق، من فوق، تمام. مش بدخل من ورا العمود كله، لا، بدخل من ورا العمود من فوق خالص زي ما انتم شايفين كده اهو، تمام. عشان العينة بتاعتي يبقى فيها بروز كده من جنب وجنب، لا، تبقى واضحة يعني من جنب وجنب، لا، تمام كده. هخلص لحد اخر الصف وهرجع ارتفع 3 سلاسل واكرر نفس العينة دي معايا لحد ما اوصل للطول اللي انا محتاجاه، تمام. لحد ما اوصل لطول التوكة اللي انا هبدأ اوصله ببعضيه، عشان اوصل لحجم التوكة اللي انا محتاجاه، تمام.
طبعًا زي ما قُلت لكم في الأول إن الغرزة دي هتبقى تكرار معايا لحد ما أوصل لعدد الصفوف اللي أنا محتاجاها عشان أقفّل التوكة بتاعتي. هنا خلاص أنا عملت التوكة يعتبر هاوصّلها ببعضها، هتشوفوا إزاي دلوقتي. ده هيكون حجم راس البيبي. طبعًا إحنا معانا من سِن يوم لسِن 3 شهور، تمام. هو فعلًا مشروع مُربح جدًا، جميل جدًا. هنا بقى هاوريكم طريقة باقفّل بيها الشغل بتاعي، مش باخيّط، أنا باستخدم الصوف نفسه في تقفيل الشغل. هتشوفوا دلوقتي الطريقة. هنا طبعًا كل عمود والتاني قبل بعضه، فأنا بادخل في السلسلة الفوقانية وباخد معايا الخيط تحت الشغل كده، وهابدأ أعمل منزلقة، تمام، لحد ما أوصل لنهاية العرض بتاع التوكة بتاعتي. طبعًا زي ما انتم شفتوا أنا وصلت الشغل ببعضه إزاي، تمام. وكمان باحاول آخد معايا الخيط تحت الشغل عشان يبقى شغل نضيف، تمام. وهاعمل معاكم الفيونكة بنفس غرزة التوكة، هاعمل معاكم الفيونكة بنفس غرزة التوكة وهوريكم هقفلها ازاي برضو.
طبعًا زي ما شُفتوا أنا عملت إزاي الفيونكة بتاعتي، عملتها بنفس الغرزة بتاعة التوكة، هاوريكم إزاي أنا هاقفّلها. هي كل حاجة واضحة والله، هي مش محتاجة شرح، هتشوفوا إزاي. بس للتلزيق بقى أو للتوصيل أنا وصّلتها بالخيط معاكم عشان الناس اللي بتحب توصّلها بالخيط. بالنسبة للمبتدئين هو أحسن لكم إن انتوا تلزقوها مثلًا بشمع أو تلزقوها بأي حاجة تاني يعني، أو تخيطوها خياطة عشان مثلًا الطريقة دي هتبقى صعبة عليكم. تمام.
طبعًا زي ما أنتم شُفتوا أنا وصّلتها إزاي، هو كان صعب عليَّ إن أنا أوصّلها بسبب الring light مش عارفة أشتغل منه، كان صعب عليَّ الشغل شوية، تمام، بس هو أسهل ليكم إن أنتم تلزّقوها بشمع، تمام، ما توصّلوش أو تخيّطوها خياطة. أتمنى فعلًا إن الفيديو يكون عجبكم، وأتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو، اتفرجتوا عليه لحد الآخر، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله يكون مشروع مربح ليكم جدًا، وكمان الفيديو الغرزة حلوة جدًا للمبتدئين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.